أنا درة ودي شانل بتاعتي درة أرت ديكور. النهاردة جمعت لكم أكبر تشكيلة من الأنواع المختلفة من الأباجورات اللي ممكن تساعدك على اختيار الأباجورة المناسبة لكل كورنر في بيتك. شكرا مقدما لكل من سيدعمني باللايك والشير والسبسكرايب والكمان. شوفوا الفيديو للآخر وهقول لكم فكرة هتعجبكم إن شاء الله. وقبل ما نبدأ نتكلم عن أنواع مختلفة من الأباجورات، أحب ألفت نظركم إن الأباجورة ما هي إلا عبارة عن إكسسوار مكمل للديكور بتاع الصالون أو الأنتريه أو الكورنر اللي احنا هنحط فيه الأباجورة، فالمفروض نختار الديزاين بتاعها متوافق مع الديزاين بتاع المكان اللي احنا هنحطها فيه. فمثلا لو عندنا مكان طرازه كلاسيك هنختار الأباجورات من نفس الطراز الكلاسيك. هنلاحظ في الطراز الكلاسيك إنه أشكال الفريمات بتاعته بتكون فيها كيرفز كتير، والأقمشة بتاعته بتكون أقمشة ثرية زي الستان الشيفون مع إضافة حليات من الكوردون والشراشيب والخرز والتفاصيل الكتير. طب لو عندنا مكان طرازه مودرن هنختار طبعا الأباجورات من نفس الطراز المودرن. هنلاحظ في الطراز المودرن إنه غالبا خطوطه بتكون مستقيمة، ولو في كيرفز بتكون بسيطة، وأنواع الأقمشة والحليات اللي هي مستعملة فيه بتكون أقل وأبسط من الطراز الكلاسيك.
يكون الفيديو عجبكم. زي ما اتفقنا هعرض عليكم فكرة، لو حابين تعملوا الشابو اللي هو عجبكم في البيت لوحدكم اكتبولي في التعليقات الموديل اللي عجبكم وأوريكم طريقة عمله من الألف للياء في الفيديو الجاي إن شاء الله.